الدين. مولود في المغرب في جديدة. من الخطاب ديال الملك الله ينصرو، الخطاب الملكي اللي قال فيه على الكفاءات المغربيه باش يرجعوا للبلاد، باش ينميو البلاد ايتو. انا تنستغل هذه الفرصه باش نقول هذه ديجا ليدي ديالنا حنا كوم ماروكان، وهذا الشيء اللي حنا باغيين نديرو، باغيين نرجعوا باش ننميو البلاد ايتو. انا علاء الدين، مولود في المغرب في جديدة en 83. J'étais à la Bulgarie à l'âge de 17 ans pour faire mes études en médecine. من بعد j'ai fait spécialité de gynécologie. Et puis je travaille ici en Bulgarie depuis à peu près 10 ans. الأم ديالي حتى هي طبيبة، حتى هي دارت سبيسياليتي في طب النساء في جديدة، ولاني سالات لي زيتود ديالها في لا بلغاري اوسي il y a longtemps. في 79 خدات سبيسياليتي اون جينيكولوجي اوبستيتريك، من بعد كانت شيف سيرفيس في لوبيتال محمد 5 جديدة pour 15 ans. Après, كان un cabinet privé, puis clinique privée et tout. هي كانت الموتيفاسيون ديالي باش ندير ميم بروفيسيون، حيت كان ce qu'elle faisait comme médecin في جديدة avec الاحترام اللي كان عندنا من les collègues من الناس. C'est ça ce qui m'a donné la motivation pour faire la même chose. Oui, الأم ديالي. ملي تسمعوا واحد جاي من المغرب ديجا لا بروميير شوز تيقول لك مراكش كازابلانكا اول حاجه صحرايتو. هذا شرف، تيقول لك فوالا ماروكان اللي مشى من هاد البلاد ديالو زوينه وجا عندنا هنايا باش يخدم وباش يقرا. ديجا سي يعني تيرحبوا بك بزاف. اون بلوس ملي تيفهموا بانك نتايا داير بروفيسيون اللي هي كوميم تتقرا بزاف، عندك بلوزيغ اني ديال القرايه، من بعد الخدمه ديالنا يعني شويه صعيبه كوميم افيك لي غارد قله النعاس اي تو. دونك الاحترام بزاف كبير تنلقاه من كاع لي بلغار. اما شي واحد ما قال لي فوالا انت من المغرب علاش جاي دير لنا هنايا، او كونترير تيرحبوا بيا تو الموند. ديجا كوم بروف هنايا في هاد لوبيتال ديجا سي او كي مون انفيتي pour commencer ici. J'ai fait ma position à Sofia, que j'ai commencé à travailler. Ils m'ont invité ici, donc j'étais ma famille, ma petite famille. La profession ديالنا حنايا comme طبيب نساء تتغير مع النساء à 100%. وكاع les femmes عندهم واحد le sens ديال émotionnel. يعني comme vous, par exemple, vous êtes une femme, donc chez un gynécologue, tu voulais, c'est un peu intime. Donc, ce qu'on indique à 100%, هذيك الثقة بالطبيب ديالك. وune fois يعني غتكوني à l'aise avec un médecin, donc à vie, après tu le même, premièrement. Ou deuxièmement, dès qu'il me demande docteur Zawi, c'est pas bulgare, c'est يعني ما بدلش سميتي، ما خديش سميه بلغاريتو. ديجا تقول لك vous êtes d'où، تنقول له Maroc. Ah ok, donc vous êtes sincère. Le fait que je suis étranger, marocain, arabe, musulman, c'est un grand plus pour les femmes. Je crois que داكشي الحمد لله عندي بزاف les patientes qui viennent pour me consulter. Avec une idée fixe, prendre mes diplômes, réussir médecine générale après spécialité et rentrer au Maroc à 100%. هذه كانت l'idée ديالي depuis le début. من بعد خديت la spécialité et tout ساليت. J'ai commencé à bosser ici en attendant باش نشوف نقاد les documents ديالي وديال ma sœur وديال ma femme. Ma sœur elle est aussi médecin.
Ma femme aussi, elle est gynécologue. Donc, ça m'a pris à peu près 1 an et demi باش نجمع كاع لي دوكيومون ديالنا حيت اشاك فوا كنا نسالي وتنقول الدوسي يعني كومبلي تيقول لنا من تماك من المغرب فوالا ناقصك هاد الدبلوم ناقصك هاد ليغاليزاسيون كل مره كان عندنا مشاكل ديجا في كاع لي في لي ترادكسيون في لي بروغرام في تو من بعد ملي اونفان سالينا كلشي جاتني الريزولتا يعني جاني كيفاش يقولوا لها la décision comme voilà أنا علاء الدين الزاوي خصني ندير 2 ans de stage au Maroc à Casablanca puis 1 an de stage ailleurs يعني en province ce qui fait 3 ans sans salaire bien sûr comme stagiaire et il est ساليت هاد les 3 ans كان كلشي مزيان غندوز des examens après pour moi, déjà, c'est humiliant quand même. Je travaille ici depuis 10 ans. Alhamdoulilah, j'ai fait ma place ici. Je suis bien installé en Bulgarie. J'ai les passions diaouli, j'ai comment dire, mon nom ici. Ou après, malgré que je travaille ici, j'ai pas beaucoup de temps pour ramasser tous les documents et tout. J'ai fait l'effort pour rentrer et après ton propre pays te veut pas يعني تقول لك فوالا عندك هذه خصك تجيب هذه à chaque fois تقول لك هذه ناقصاك رجع جيب الاخرى وملي تتسالي كلشي يقول لك 3 ans de stage plus examen pour moi comme spécialiste qui exerce en Bulgarie qui est membre de l'ordre des médecins bulgares membre de l'ordre des médecins français qui a déjà fait des exploits ici en Bulgarie. ومن بعد تقول لك ton propre pays تقول لك voilà انت بحال غتعاود spécialité c'est 3 ans c'est beaucoup comme stage puis des examens هذه pour moi pour ma sœur 2 ans حيت ما كانش عندها spécialité à l'époque كانت غير في médecine générale à l'époque on a déposé son dossier عطاوها 2 ans à Casa من بعد ma femme ما وصلناش كاع لي زيتود سوبيريور حصلنا غير في وزاره التربيه الوطنيه لحداش بغاو ليها ليكيفالونس ديال الليسي هذا تنقول لك ما فام الي جينيكولوج يعني عندها من غير ليسي واخده ميديسين جينيرال واخده سبيسياليتي اون جينيكولوجي اوبستيتريك رجعوها الليسي باش تعاود ليكيفالونس ديال الليسي وملي بدينا حنا مشينا معاهم في الخط عطينا اون ديبوزي كاع هذيك لي دوكيومون اللي بغاو في الاخر ما عطاوش ليكيفالونس ديال الليسي لحقاش عندها اون سبيسياليتي دو ساج فام اللي حنايا في المغرب ما عندناش هذه تنقولوا سبيسياليتي اون ليسي يعني باغي في الليسي بحال حنا على ليبوك كان عندنا بيولوجي ليتيرير ماتيماتيك هما عندهم كوم سبيسياليتي ساج فام دونك هي كوم ساج فام ما قدروش يلقاو ليها ليكيفالونس ديالها في المغرب دونك ما عطاوهاش ليكيفالونس دونك انا سون ما فام جو بو با رونتري ما خلاش هنايا ورجع ولا يعني نجيبها معايا نجلسها في الدار كوميم ça se fait pas donc c'est ça l'obstacle qu'on a eu au Maroc و j'espère نلقاو شويه ديال حيت انا ان شاء الله malgré tout il لقيت des facilités pour faire mon équivalence à moi, ma soeur et ma femme. Avec plaisir, je rentrerai, Inch'Allah. ولكن إلى عندنا un peu d'aide يعني من les instituts peut-être ما نعرفش منين خصني نطلب هاد l'aide. Donc من الخطاب ديال الملك الله ينصرو الخطاب الملكي اللي قال فيه على الكفاءات المغربيه باش يرجعوا للبلاد باش ينميو البلاد ايتو انا تنستغل هذه الفرصه باش نقول هذه ديجا ليدي ديالنا حنا كوم ماروكان وهذا الشيء اللي حنا باغيين نديرو باغيين نرجعوا باش ننميو البلاد ايتو ولكن خصنا شويه ديال التسهيلات للمسطره يعني المسطره خصها تقاد باش كومسا ماشي يخليونا حنا نرجعوا ونبداو في المشاكل باقي حنا ما بديناش نخدموا بغينا يسهلوا لنا هذه المسطره باش نقدروا نرجعوا فاسيلمون و يعني الا ما يعني وقعتش لي انا كوم ميدسان انا ان شاء الله هادو لي بلو جون كو موا اللي يلاه غيساليو ان شاء الله هما يكون عندهم شويه ديال
تسهيل كثر باش يقدروا يرجعوا للبلاد، حيتاش حنايا بحال هكا تنخسروا بزاف لي كادر. أنا كوم ميدسان عندي ما سور ما فام حنا 3 بيرسون، ميم سي ما فام إل إي با ماروكان، يعني كانت باغا افيك بليزير تجي للمغرب ويعجبها المغرب وديتها للمغرب ايتو، وكانت باغا تعيش في المغرب حتى الاخر ياك، ولكن ما قدرناش نرجعوا. دونك ان شاء الله من هنا لو فيتور زعما يسهلوا شويه هاد الامور لي ماروكان اللي عايشين برا، ميم اون بلغاري اون فرانس بارتو دون لو موند، حنايا بارتو الحمد لله، وباش يقدروا يرجعوا باش يسهلوا يرجعوا ينميو البلاد ديالنا. انا صافي 20 ans ملي انا هنا في بلغاري. لا بروميير فوا اللي مشيت فيها للسفاره كانت ملي جات مدام زكيه الميداوي. علاش افون يعني بلا ما نقول زعما اسماء اخرين ايتو، افون عمري ما لقيت هذاك التواصل مع بين السفاره و لي ماروكان اللي عايشين هنايا. انا ماشي لحاش انا ما بغيتش نتلاقى بالسفيره ولا بسفير ولا يعني لي ماروكان في لومباساد ايتو، عمري ما لقيت واحد الترحيب. باغ كونطخ مع مدام الميداوي كل عيد العرش تعيط لينا باغ تليفون لي انا، يعني هي كوم ايتون سفيره تعيط ليا ديريكتومون، يعني ماشي على طريق شي واحد اخر، ديريكتومون بور مانفيتي. سي ان اونور بور موا كوميم، يعني افون عمر ما كانوش عارفين حتى نمرة التليفون ديالي. في حياتي مالغري هاد لي بروبليم كو جي يو افيك ليكيفالونس اي تو، عمري ما قلت على المغرب كلمه خايبه. علاش؟ لحقاش تما كاين مزيود. هذيك البلاد ديالي هي البلاد دمي مغربي كما تيقولوا، البلاد ديالي تنفتخر بها بيان سور. مالغري تو جيم مون بيي، جيم لو ماروك. ان شاء الله ان جور ملي غنسالي على بروفيسيون ديالي جيمغي فريمون رونتري او ماروك، ولكن مالوغوزمون ما نقدرش نخدم تماك، لحقاش هاد لي بروبليم كو جي يو افيك لي كافالونس اي تو. pourtant تمشي المغرب souvent j'essaie يعني une fois par an de rentrer. يعني ma famille elle est là-bas، يعني ma mère mon père كاع mes tantes mes oncles et tout كلشي au Maroc. donc تندير l'impossible باش نمشي au moins une fois par an ou bien une fois tous les 2 ans باش نشوف لا فامي، باش نرجع للبلاصه اللي انا مولود فيها، وباش نقدر كوميم ما نقطعش من المغرب، واخا تنعيش هنايا دوبوي 20 ans ابري. ولكن ديما عندنا هاد لا ريلاسيون افيك المغرب افيك ما فامي تو. وان شاء الله ملي ناخذ لا روتريت ديسي 30 ans باغ اكزومبل ولا شي حاجه بحال هكاك غنرجع ان شاء الله في المغرب.